بتاخد مصروف كام من بابا؟ مصروف مثلا يعني كل يوم مثلا حاجه. ايوه، ايه هي الحاجه؟ مثلا 30 50 كده في اليوم بتاخد 50 جنيه؟ ليه بابا بيشتغل ايه؟ ايه؟ بابا بيشتغل ايه؟ حداد مسلح. بس إيه؟ دلوقتي حداد مسلح، بس دلوقتي اليومين دول فقاعد فيهم. يعني انت بتاخد في اليوم 50. ايوه يعني واحنا عندنا 30 يوم في الشهر، يعني كام؟ يعني مثلا تاخد 1000 ونص في الشهر؟ وانا غير كده اصلا يعني ساعات بشتغل ساعات يعني تاخد بلعب كام من كورة. الشغل بتاعك؟ انا كنت شغال في جبسن بورد، باخد 100 جنيه في اليوم. جبسن بورد. يعني 3000 جنيه و1000 ونص بتوع بابا، اديهم 4000 ونص. مش هاخدهم تاني. انا بس بعرف حبيبتك عشان هي تشوف الفيديو. حبيبتي ده حبيبتي هتموتني. انا اول مره اشوف واحد بيخاف من حبيبته قوي كده. اكيد بتشرب شبلة؟ ما تقدرش، بس انتوا بتوقعوني بلساني ولا ايه بالظبط؟ اخرك الساعه كام في البيت؟ لو انا اخري ما